وها قد أقبلت علينا أيام الحج يا عباد الله، وهي من أعظم مواسم الطاعات وأرجى أوقات إجابة الدعوات، فاغتنموها برفع الأكف وسكب العبرات رجاء القبول وقضاء الحاجات وغفران الذنوب وتكفير السيئات. وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم وها قد أقبلت علينا أيام الحج يا عباد الله، وهي من أعظم مواسم الطاعات وأرجى أوقات إجابة الدعوات، فاغتنموها برفع الأكف وسكب العبرات رجاء القبول وقضاء الحاجات وغفران الذنوب وتكفير السيئات. وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي